الله الرحمن الرحيم، أقسم بالله العظيم أن أكون مخلصا لديني ثم لمليكي وبلادي، وأن لا أبوح بسر من أسرار الدولة، وأن أحافظ على مصالحها وأنظمتها، وأن أؤدي أعمالي بالصدق والأمانة والإخلاص. طياح جسير قوى نبرقى سنود دمك عظيم ومقصدك راس عظم، ونوب سود وبعد العشاء لسود، وجنب التفكير في عذب الإمام.